الطيور كثير منها عندها هنا عقب المريء كيس يجتمع فيه الطعام، موجود في الدجاج. الحين إذا أخذتوا دجاج مذبوح وفتحتوا طرف الرقبة تلقون كيس يجتمع فيه الطعام. هذا الكيس يعبر عنه بالحوصلة. اكو شغلة ثانية احنا نسميها حوصلة او حوصلة، بس هي الظاهر اسمها الصحيح قانصة. كتلة داخل البدن يكون بها لون بنفسجي كذا، من يفتحوها يشقوها الحصى وامثاله يتجمع فيها، يعبرون عنها بالقانصة. هذاك الكيس اللي يكون وراء الرقبة مباشرة يسمى بالحوصلة أو الحوصلة، وهذه اللي يجتمع فيها الحصى وما شاكل يعبر عنه بالقانصة. إذا واحد من هالشيئين وجد في الطير فهو حلال. ما لقينا، فتحنا جسم الحيوان ما لقينا فيه هذين الشيئين. هناك شيء ثالث، نعم، الصيصية. إصبع صغير يكون خلف رجل الطير. الطيور الحلال غالبا موجود عندها هالشيء. الحين لو تاخذون دجاجة خلف رجلها اكو اصبع صغير، مو عندها اصابع قدام، اكو اصبع صغير ورا رجلها. كان الطير عنده حوصلة، عنده قانصة، عنده صيصية، لكن يصف حرام. بالعكس طير ما عنده هالأمور لكن يدف حلال. الصفيف والدفيف علامة رئيسية، إذا ما قدرنا نعرفها ننتقل إلى هذه العلامات الأخرى: القانصة والحوصلة أو الحوصلة والصيصية. أيتها وجد في الحيوان يعتبر هذا الحيوان محللا.